بالموسم العادي 90 game انلعبوا، وهيدي كانت الأجواء. هلأ بال final 8 8 فرق و56 game. الحكمة، الرياضي، شانفيل، عمشيت، المتحد، بيبلوس، هوبس وبجي. الجمعة 26 الشهر شانفيل بواجه الحكمة 5:30 المساء. الأحد 28 الشهر بيبلوس بواجه عمشيت 4 بعد الظهر. تنين 29 الشهر الحكمة بواجه الرياضي 10:30 المساء، مباشرة على LDCI وال LDC.